إن شاء الله في صدى حفلة من حفلات فرقة عبد الحليم نورة للموسيقى العربية، حفل منوع فيه كوكبة من مطربين الفرقة ومطربين دار الأوبرا المصرية. معنا حسام حسني من الشباب، معنا إسلام رفعت، معنا أحمد عبد الكريم، ومن البنات معنا كنزي، ومعنا أميرة أحمد، ومعنا ريم حمدي، معنا مجموعة حلوة وسوزان. بنقدم يعني برنامج النهاردة منوع من أعمال الفنان محمد عبد الوهاب، مختارات للسيدة فايزة، لعبد الحليم حافظ. يعني عندنا كده كوكبة أعمال وطنية، أعمال عاطفية. أنا عليك الليل طول وهات العمر من الأول، بحب جديد وقلبي سعيد، يا ريتني عشقت من أول. أمانة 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 يا ليل يا ليل. هي فيها مختارات من التراث الغنائي الأصيل بتاعنا، ودي بتبقى فرصة لينا ان احنا ننظف اذاننا شوية ونتنفس موسيقى كويسة. والله الواحد بيحب يستمع دايما للطرب الاصيل والموسيقى العربية والموسيقى التراث، ودايما بيستمتع بالنغم والطرب الاصيل. طبعا تكرار السيء على الودن بيثبت، لكن بمرور الوقت بيتم إزاحته وعودة الأصيل والجيد الحقيقة أنا دايما أحضر حفلات المسرح الجمهورية ودار الأوبرا، لأن أنا من عشاق الفن الجميل، الفن الأصيل بتاع زمان اللي بنفتقده دلوقتي في وسط الهيصة والشباب اللي للأسف بيسمموا ودانهم وبيسمموا أفكارهم بالموسيقى. لكن هنقول ايه، مسرح الجمهورية دار الأوبرا ممكن تعيد الكلام ده من جديد، واحنا انا باجي انا واولادي، يعني انا دلوقتي كل اولادي واحفادي جايين معايا عشان اوريهم الحان الزمن الجميل والحاجات الجميلة اللي احنا كنا بنستمتع بيها. للتانية لان بحب جدا الطرب القديم والناس دي. طبعا انا من عشاق وردة الجزائرية وبليغ حمدي وأم كلثوم، طبعا دي يعني كل الناس. فمن فترة للتانية باجي زي ما تقول الواحد بيحب ينظف ودانه من الحاجات اللي بيسمعها دي. أنا بسمعها برضو، يعني الحاجات اللي في السوق دي، بس لازم تسري وجدانك وتنظف أذانك من الحاجات التانية دي. أول مرة أجي أحضر حفلة للفن الجميل. يعني أنا عامة بحب أسمع الأغاني القديمة، بس دي أول مرة ليا أن أنا أجي وأتفرج عليها في حفلة لايف بس، وإن شاء الله أكيد هتبقى جميلة، وإن إحنا نحيي ذكرى الفن الجميل دي حاجة يعني أنا سعيدة إن أنا هكون بارت فيها إن شاء الله. إحنا بنحب دايما نيجي مسرح الأوبرا ودار الأوبرا المصرية، بنسمع أغاني زمن الفن الجميل وتدينا طاقة إن إحنا نقدر نقاوم ونكمل. يعني إحنا جايين نسمع الحاجات الجميلة بتاعت زمان.